هذا يرفد هذا، ومليحه زيادة الاسعار، ان شاء الله يزيدوا في كل شيء يا اخو. même حتى كما نقولوا احنا تكون تمشي في الطريق هكذا، تكون تمشي تولي تخلص يا اخو. علاش راك جاي تمشي في باطل؟ تخلص باش تمشي à l'aise، راك معايا؟ تسمى هادو زيادة الاسعار، الناس يفهموا بلي اي بلاد جديده، دوك تروح الامارات، تروح لقطر، تدخل supérette تشري قرعه ما تسقام لك ب 50000 بدراهمنا. غير احنا هنا في الجزائر رخيصه، المازوت l'essence في اوروبا يدير 45000 ريتلا، حنا هنايا ريتلا ب 4500 essence. علاش شغل تحس روحك رخيص يا اخو. قيمونه كما نقولوا، قيمونه شويه، زيدونا في الاسعار باش كما نقولوا الانسان يعيش، يقدر يعيش يا اخو، باش كما نقولوا شغل كيفاش نفهمك، تعيش à l'aise يا تعيش خلوي. عفسه غاليه، تسمى projet تخدم لها قرعامه تنافيكي كذا، تحس روحك راجل كي تدخل قرعامه. دوك انا كي ندخل fardeau مال الدار يما شغل ما دخلتش 20 mille يدير، راك معايا؟ 20 mille، وشنو هي 20 mille يا اخي؟ يرحم بابك، fardeau ما 20 mille. هنا تفهم باللي هادو المواد ماشي صح، ماشي تاع الصح. روز هذاك وقت تاع شناوه تاع بلاستيك، العدس وقت كاش كبسولات هم يخدموهم حسب الاسعار. بصح.